السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، اهلا وسهلا بكم في داز Games، معكم ريان. Okay، اليوم هذا ال game كان يعني game مرة مرة خرافي ومرة رائع. عن جد عن جد في اشياء اكيد انتم راح تسالون او ما راح يجيكم الحال، لكن هي كانت بس مجرد كلها مجرد مسح. فارس اللي كان يلعب معي، عبد المجيد كان يلعب معي، هو كان يعني يتعمد انه يضحك شوي او كيف يعني. قاعد في العراق؟ لا، في الاردن، في الاردن. وكنت قلت لهم قاعد متخبي في الاردن، ما بيعرف ولا شيء. خبرنا، قلت له زمان. اتفرج وان شاء الله تستمتع، بس حتى الان لا تزعلوا من القضية الفلسطينيين. المهم لا احرق لكم المتعة، هي كل شيء كان صح. انت جيت من النمسا يا اخي. وقلت لهم انا ما صح صح قال لك لا صح. نزل الفيديو، كان جديين في لا النمسا، النمسا هو في النمسا. وان شاء الله الفيديو يعجبكم. يلا بس كلكم هي في النهاية كلكم مهاجرين يا اخي، كلكم. لا لا اقول لك شيء ولا شيء، اقول لك شيء، اقول لك شيء. شو؟ اسمع شو؟ ترى يعني انت بتكون جنست، انت هلا يعني اردني، فلسطيني واردني. فلسطيني. بس ترى انا على فكرة انا كنت فلسطيني وعلى اساس كنت رح اصير سوري، بعدين تهجرنا. حبيبي انا هاي ثاني مرة بتهجر، اما انت ساكن، فانا بلا وطن. انت بلا وطن، يا ليت. خلاص رح والله كل الفلسطينيين بيكونوا يعني انت لما تقول لهم هون فلسطيني بيقولوا لك ايش لو سمحت، يعني احكي لغتنا، شو عم تحكي انت؟ اها لا بالغلط، لا ما بعرف شو اسمه فلسطين. صح صح، يا في هاي صح. يا اخي ليش احسك يا كريزي كذا؟ يا اخي افتخر افتخر، خلي عندك كذا شوية كرامة. ليش دائما تقول سلبيات؟ اسمع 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 اسمع، الفلسطيني هيك. يا ليل والله، والله حلقة تبع حزن هاي. انت بلشت يعني مقطع. انا بصور. انا ولدت ب اسمع يا عيال اسمع. يا عيال دقيقة دقيقة دقيقة، اسمع. يلا. هم بيسمعوك، اتكلم بس. طب لحظات حزن. خلاص راح حداد يا شباب، حداد حداد حداد. طلع فيني يا داز Games. خذ خذ بلوكات، خذ. حداد مش تضرب راسك يا غبي. اوه يا ليل. يلا ابكي ابكي، يلا ابكي يا فارس، فارس ابكي. ترى انا كنت فلسطيني ولا اصبحت بلا وطن. لا لا خلاص خلاص، شباب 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 شباب، وقف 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 وقف، خلاص وقف. لماذا لا تصلي؟ خلاص خلينا ندرعم. البنت جايين. Okay okay. خذ البلوكات تبعك، رميت لك بلوكات. انا عندي بلوكات. Okay انا راح الهيهم شوي وانت سوي طريق من تحت. Okay بس بعد شوي، بعد شوي، ما تخليهم يطبوا، ما تخليهم يطبوا عليك. اقول ريان، ريان شوف بلش مقطع وقول نلعب انا وفارس، وفارس الثاني spectate كذا. ترى اسمع اسمع اسمع، ترى انا ولدت بابو ظبي اذا بتعرفها، في الامارات. خلاص بس شباب يلا، واحد طاح واحد طاح. درعم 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 معي، درعم معي، درعم معي، درعم معي، درعم معي، درعم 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 درعم. يا قلبي خلاص. استنى استنى، هو جايك الحمد لله. الثاني طاح، الثاني طاح. ارتفع ارتفع بالبلوكات، ارتفع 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 حتى ما يطبوا. ايوه ارتفع، ايوه. يلا انا درعمت، خليني اكسر له البيضة يا اخي. يجي درعم، احنا علينا. وينه يا اخي؟ ليه وين؟ موت. هو جاينا، هو جاينا، حيكسر بيضتنا. GG goodbye. يلا تعال تعال team ثاني. Goodbye goodbye خلاص. احنا كنا نحب فلسطين ونموت على فلسطين ونعشق فلسطين، وهلا لازم نركز في ال game. يا ابن المليون شهيد، يا ابن المليون ونص شهيد. مع نفسك. النص وين بلعته؟ ها؟ والله ان شاء الله تستقلوا يا اخي. الجزائر احتلت 130 سنة وما فقدنا الامل وجبنا الاستقلال. ان شاء الله انتم كمان تجيبوا الاستقلال. بلد المليون شهيد. بلد المليون ونصف شهيد. لا النص وين بلعته انت؟ ترى نحن فلسطينيين بنبلع نص الكلام. تعال تعال يلا نط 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 بسرعة، نط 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 نط. بيضتهم مكسورة. Purple موت. موت مع نفسك. GG عليك والله. انت فروسي اقسم بالله يا فروسي دعيس. فروسي انت دعيس فروسي. 1 hit 1 kill. انا كثير بحب هيك. كل فوت كل ترى فوت. انا اسمع اسمع يا شباب، انا بحب Egg Wars عشان انا تراني بالحياة العادية بحب البيض، بس للاسف من كثر ما اكلت منه والله جد. فارس. هلا باقي بس team ال grey. team ال grey وينه؟ فارس. اسمع اسمع، انا ما عندي بلوكات. فارس يا نعم. team ال grey وينه؟ انا راح اروح العمرة قريب، فاول ما اروح بدي على 3 دولارات حقتي. ايه وادي عليه. okay okay. هذا مش ال team ال grey، وين ال team ال grey؟ بعرف، رو رو رو، هم عاملين طريق. يا ليل كسروا بيضتنا. okay وين ال team grey؟ المشكلة ما بعرف team grey. grey هياتو هياتو. استنى استنى استنى، ما تبغى يجيب بلوكات. وينه؟ قول لي بس اول شيء وينه؟ هياتو هياتو ال team هذا، ال team هذا وينه هذا؟ ايوه اللي جنبينا. شفته شفته شفته. انا عندي بلوكات، تعال بس. حسنات يبني السيارات. تعال جيب لك بلوكات، جيب بسرعة. يا ليل راح يصعد معانا يا ليل. طيب يلا انا بروح اناديكم. يا ليل بقي لي قلب، دفني الكلب طيحني. ارجع ارجع ارجع. GG. مات. okay تعال تعال يلا خلينا، تعال بسرعة. انت وراي؟ يصعد من فوق، يصعد من فوق، يصعد من فوق. ايوه هم كلهم ما عندهم بلوكات. ايوه اصعد اصعد تعال. انا نطيت، يلا خلينا ننط مرة واحدة، يلا تعال. يو يا الكلب نط قبلي. خليني البيضة لي، البيضة لي. روح روح روح. هو واحد داخل، واحد داخل. موت موت موت، واحد مات. يلا رايح للثاني. الثاني وينه؟ هون هو هون في spawn؟ لا تقول لي راح يخلينا سحب علينا. oh shit انا اللي حموت، حموت. قول لي هو وينه؟ قول لي هو. يا اخي بجانبنا، بجانبنا. حموت. ال red، هو بال red، هو بال red؟ ايوه. okay. هم جنبينا. لعيون الفلسطين. يلا خلاص هذا الفوز لعيون الفلسطينيين الكل. وينه وينه؟ وينه؟ ترى مشان تكون بالصورة. انا وين؟ اوه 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 تجيك نص قلب. ول نص قلب، نص قلب، نص قلب. خشمك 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 خشمك. استنى استنى استنى. F5 يلا. خشم خشم. تعال تعال امامي خشم. اوه خشمك خشم. المهم ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم شباب، لا تنسوا تضغطوا على like و subscribe. كان معكم ريان وفارس عبد المجيد هذا الفلسطيني، واللي كان معنا متصل معنا على ال TeamSpeak فارس كمان. المهم تكون فلسطيني وبريء. اليوم هذا game فلسطينيين يعني. ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم، لا تنسوا تضغطوا على like و subscribe. يلا السلام عليكم.